غطي. الحمد لله على السلامة. تعال عبولة بارصة هي. غلطية ما في شيء. أكبر درعا مدينة التحرير، اشتباكات عنيفة دور بين أبطال الجيش الحر وعصابات الأسد. شوف وين هو؟ في طيران؟ وين وين؟ الطلاقين المفتوحة فوق شو اسمه.